في Zone Mixte مواصلين نحكيو على مقابله المنتخب البارح، ونواصلوا في نسمعوا تصريحات الملاعبيه بعد المقابله. سيف الدين الخاوي شنو قال وبعد راجعين. Ah, c'est bien passé, on a fait une bonne première mi-temps, on a été efficace. Après, en deuxième mi-temps, ça a été un peu plus compliqué au niveau de l'efficacité. On a su garder la balle et continuer à jouer. Ouais, ça fait du bien, ça fait plaisir de retrouver le stade ici à domicile et de jouer avec les copains. Ouais, un but, ça fait plaisir de marquer pour la Tunisie toujours. Et puis voilà, là, ça sera un gros match. On va se mesurer un gros d'Afrique aussi. Donc voilà, j'espère qu'on va continuer sur une deuxième victoire. Zone Mixte. Donc طارق، قصيت عليك قبل ما خليتكش تكمل ونعمل enchaînement، ما بسؤال سيف الدين الخاوي. Bon، على عكس وهبي الخزري والمساكني، انا مع سامي مثلا يقول لك اللاعب هذا ما ولا شيء في المنتخب، رغم انه ما يلعبش برشا في الاول، لكن علاش موجود الملاعب هذا ديما؟ اول حاجه، ملاعبي عنده des qualités و les entraîneurs اللي convoqué وه كل يمنوا به. راهو مش فما ملاعبيه مش لازم يعجبوك. راهو انا مرة نسمع في محلل صديقنا هو المجال يستخيري، قال عادي هذا راهو normal، قال مش خير من اللي عندنا. اخي بعد نشوفوا في les chiffres يعمل فيهم، في statistiques اللي عملهم الياس خيري في كولن في المانيا، يعني حاجة يعني Les chiffres نتاع الخاوي في فرنسا ما مش حاجه. لا، نحكي لك معناها نحكي لك ال qualité، مش لازم كل ملاعب لازم يعجب العباد ولا هو جاء. المشكل انه في ال poste نتاعو اول ما جاء الخاوي، est-ce que مش يلعب في ال couloir carrément في ال couloir، est-ce que مش يكون الثالث في الوسط comme relayeur على اليسار. Mais personnellement عنده pied gauche باهيه برشا، وباهي انه نستحفظوا ديما على الملاعبيه هذوما. نتصور ان الخاوي كي تبدا l'équipe كاملة ما يكونش موجود، ما يكونش في العشرة الاولانيين، mais انك انت قد ما توسع l'effectif تلقى من بعد شويه. Mais سيف الدين الخاوي عنده مشاكل تو ما يلعبش، اما ملاعبي valeur يعني sûre. ان شاء الله الكوفيد هذه وال période هذه transitoire اللي يعيش فيها، ان شاء الله يمشي لبلاصه ما خير. هو تو ما مازال ما تو ما سيبوه في مارسيل، مش قاعد يلعب، لعب deux trois matchs. يدخل شوية في الاخر. اي، يدخل شوية في الاخر، mais ك joueur يعني ملاعبي يستحق المنتخب، ماهوش ملاعبي يعني اقل من عادي ولا انه مش نحكيو عليه كانه. نرجع grosso modo للمنتخب، قلت لك نحب نرى الياس جلاسي، نحب نرى سيف الجزيري، ويلزم برشا عدل في l'équipe المش تهبط، في l'entraînement، في ال convocation، وراو نجموا نعملوا ما خير، لانه منذر كبير عكس المدربين اللي سبقوه، احنا بدينا نعملوا في équipe presque من 2017، بدينا نعملوا في équipe جديدة توا presque بالملاعبيه هذوما، donc ولا عنده choix بالكدا، يعني عنده هو الكوره، هو عادل باش يعملوا équipe باهي، باش يعملوا dispositif باهي. Bon، انا ديما pour تونس انها تلعب ب trois pivots، نجموا نلعبوا 4-3-3. عندنا qualité توا، عندنا surtout في الوسط. قبل كانوا عندنا مشاكل في الوسط، تفكروا 2013 و14 و15 و16 كانت عندنا مشكلة كبيرة في الوسط. توا ال qualité موجوده، حتى الاولاد اللي جاي نسبي سليمان عنده qualité تاع puissance énorme، يعني تستحقها في l'Afrique، تستحقها في ال niveau، كي تطلع في ال niveau العالي تستحق الملاعبيه هذوما. انيس بن سليمان، عندك ايمن بن عمر، فرجاني ساسي يستنى، الياس السخيري، احمد خليل، donc surtout في الوسط نجموا نعملوا تريو. محمد امين بن عمر اللي قعد 6 ولا 7 سنين joueur intouchable في الوسط تاع l'équipe nationale، donc نجموا نعملوا équipe ونجموا نمشيو لقدام، خاطر زاد القدام ولات عندنا qualité، كما شفت وهبي الخزري ينجم يكون buteur à tout moment، les joueurs اللي مش يخلطوا les couloirs، les deux latéraux. انا نحب برشا علي معلول، معناها vraiment ملاعبي معناها يتكلاسى مع الملاعبيه الكبار اللي انجبتهم تونس، يعني latéral gauche décisif في جمعية كبيرة برشا وعندها برشا فلوس وعندها برشا ملاعبيه وعندها برشا تكونات، وعلي معلول star كبير في الاهلي المصري. Donc هذا الكل نستغلوها احنا مع وهبي الخزري، مع latéral gauche تاع droit تاع l'Étoile اللي مشى l'Espérance. خلينا نمشيو حمدي النقاش، ان شاء الله لاباس، عنده طلع positif، ان شاء الله لاباس، باش نتهناو على اليمين وعلى اليسار والوسط كما قلت لك. اما انا متفائل برشا. انت حكيت généralement، خلينا نبداو نحكي شوية على التشكيل اللي بدات. نبداو من الكارثه، هاني معز البارح عمل deux arrêts، الموجود البارح هنا برشا، خاطر نساو معز بن شريفيه في ال cage. Plus que deux arrêts، je pense que اذا كان لعب معز ك titulaire، اللي انا فاروق بن مصطفى ليه برشا ممكن ما تراناش، هذاك اللي خلى عطى الثقة في معز. En plus on a de la chance d'avoir le choix، معناها كي تشوف معز الماتش اللي خرجوا اللي عملوا c'est incroyable. بربي باش نرجع على سيف الدين الخاوي، اذا كان ما جاش gaucher سيف الدين الخاوي، je pense pas l'équipe nationale كانوا يعيطوا له à certain moment، لان à part سعد بقير il faut un gaucher dans cet effectif-là، وهذاك علاش عيط له. وكان لا واذا كان l'Olympique de Marseille رجعت سيف الدين الخاوي لان كان sous la forme d'un prêt، ils sont dans l'obligation، كان عينهم هما باش يعملوا له prêt l'équipe اخرى راه عملوا له. اليوم خلاوه اليوم في l'Olympique de Marseille en attendant كي يلعبوا فيه بعد ساعات يدخلوه، لكن c'est quand même l'Olympique de Marseille. لا راهو وبربي عايش خويا سامي، والله العظيم انا نحب نحكي لك حاجه، راهو l'interventionnisme des agents de joueurs c'est dans le monde entier. يهديكم ربي وتتفكروا بالمادي جاه تليفون، سامحني سامحني، جاه تليفون بالمادي، جاه تليفون من عند l'agent قال له s'il vous plaît coach، faut faire jouer Slimani parce qu'il y a Monaco qui sont sur le معناها sur le joueur، il doit jouer. قال له j'ai pris note. Slimani n'a jamais été titulaire pendant cette Coupe d'Afrique. هذاك بالمادي. بالمادي، سامحني، هاو ديدي ديشان، ثم caractère اكثر من ديدي ديشان؟ جاء monsieur Noël Le Graët قال لهم il faut plus compter sur كريم بنزيما، نحب ولا نكره. Donc اليوم انا نقول tout simplement c'est que l'effectif اللي لعب انا علي معلول كان جا مش تونسي راهو يلعب في اعز équipe في العالم s'il n'était pas tunisien. انا كان نشوف لوكا ديني وين يلعب، نشوف كورزافا وين يلعب في باريس سان جيرمان، نشوف برشا جوارات qui n'ont pas la classe et le talent de علي معلول. علي معلول fait pour moi parmi les 4 5 meilleurs latéraux gauche du monde. Du monde. Du monde، نعم، لان اليوم انت كي تشوف علي معلول اليوم، على خاطر هاني قلت لك كان تعرف الواه مش كيما لوكا ديني ولا كيما رياض latéral، لانه معلول il a un problème sur le plan défensif. وانت تعرف dans les championnats européens اول حاجة يقول لك باهي un défenseur معناه il peut être معناتها un très bon relanceur، un très bon contre-attaquant، واحد كل ما يقول لك la qualité de base pour un défenseur، c'est il doit être un bon défenseur. مارسيلو ضعيف برشا. نعم. Défensif مارسيلو ضعيف برشا، يلعب في un grand club. سامي، خويا اسلام، خويا اسلام، très important اللي قالوا سامي توا. Je vais vous dire، انا مش نقول لك حاجه، علي معلول وقت اللي كان في ال championnat de Tunisie، je crois مركز 16 بونت. 14. 14 بونت. كمل buteur مش 13. Meilleur buteur. Meilleur buteur du championnat. باهي، تحب ولا تكره، un latéral ولا un stoppeur ولا un latéral droit، à certain moment il est omnibulé par le but وينسى، وشفناه حتى في الترجي، اسمه ال droit اللي يلعب توا الدربالي، الدربالي d'origine n'est pas latéral droit. دربالي pense plus à attaquer qu'à défendre، وهذه مشكلة كبيره. D'ailleurs la preuve كي تفك له كره شوفوه يرجع يمشي، parce que c'est dans la tête، هو c'est un latéral. معلول في الاكسيون تاع البونتو كان في ال position تاع attaquant معناها. انا قلت لك نشوف كشريده يسنتر على اليمين ومعلول presque penalty ويماركيها انيس بن سليمان، ça veut tout dire. Mais هاللعب هذايا اللي latéraux اللي طلعوا pendant que تونس وقتها ربحنا 0، وقتها تحلت l'équipe du Soudan. وشفنا d'ailleurs قام tout de suite هوبر فيلود اللي درب الملعب التونسي فتره، حتى في الملعب التونسي في فترة صغيرة برشا، خلات اللي راهو حبوا يبدلوا la façon de faire. انا نقول tout simplement اللي اليوم quand on a deux découvertes، c'est le premier match depuis un an. انا نقول اللي خليو الناس تخدم، راهو اليوم راهو اللي les interventions اللي قاعدين صايرين، ونعرفوا ليوناردو في باريس سان جيرمان، dans le monde entier. اليوم شنو اللي لازم يصير؟ ثم le caractère و la force de caractère d'un entraîneur au niveau de la gestion، au niveau du relationnel. Et je pense dans un groupe، خويا طارق ال coach il est mieux placé que moi pour dire ça، c'est que راهو في groupe عندك 25 30 joueurs، عندك 30 joueurs de caractère différents. Donc il faut s'adapter. انا نقول pour sortir la meilleure copie possible. Et on a le talent. انا نقول حاجة بركة، اللي اليوم راهو جوارات اللي تجي باش تلعب في الفريق الوطني التونسي راهو à mon avis c'était le meilleur choix. اليوم ثم جوارات qui sont absents. عندنا. 80% presque des joueurs jouent à l'étranger. Donc هذه حاجة باهيه وخايبه en même temps، لان la motivation des joueurs في ال championnat de Tunisie. اما أنا كل joueur، انا عندنا joueur ات اليوم، خليل القصاب il aura sa chance، اسامة الحباسي نتاع l'Étoile. حسام الحباسي. CSS. CSS، il aura sa chance. برشا joueur ات ils auront leur chance، وهذه حاجة باهيه. انا نقول شفت بعيني انا مرة سي منذر كبير شفته، quand il ne travaille pas، il pense travail. le coach، il est comme ça. انت ال coach يمكن حتى عائلته او خويا طارق هنا، راهو حتى في الليل يخدم pour avoir la meilleure copie possible. راهو اليوم si on a حاجات باهيه نبنيو عليها، tout ce qui est négatif، الله غالب، on essaye de se passer de tout ce qui est négatif ونحاولوا نعملوا. c'est clair، باش تقول لي ما فماش joueur ات مش مظلومين في l'équipe nationale ولا في l'équipe ات نتاعهم ولا حاجه، نقول لك oui، ثم وشاطر راي سامي. لكن اليوم راهو اذا كان اليوم un entraîneur باش يجيب لك joueur ات في الكره، الاكتاف تنجم تتدخل في برشا حاجات الا في ال football، لان c'est le terrain qui fait office de، هو اللي باش يعطيك la vérité نتاع الانتداب، اللاعب هذايا اي ولا لا. نشوفك الوليد يلعب في U23 نتاع جوفنتوس، vraiment il est extraordinaire رفيع. معناها خلات اللي اليوم نفرحوا كي نشوفوا des nouveaux joueurs de ce talent-là اللي قاعدين ينوروا فينا البر. سامي، المنتخب تراجع في الشوط الثاني. الشوط الاول كنا سيطرنا على المنتخب السوداني، ظهر الفرق بيناتنا، لكن الشوط الثاني منتخبنا كل اكتفى بالنتيجة معناها. شوف، احنا راهو صحيح انه معناتها سيطرنا على المباراة، لكن يلزمكم ترجعوا ايضا معناتها للشوط الاول وتشوف الفرص اللي جاوا الفريق اقل من المتوسط بكثير، اللي هو فريق السودان. شوف، المساله مش مسالة انت ايجابي ولا انت سلبي ولا انت optimiste ولا ماكش معناتها ولا pessimiste. شوف، انا وقت نقرا الكره نقرا بداية من الماضي، معناتها مرورا بالحاضر باش نتعداو المستقبل. نحن نعرفوا ال parcours والتاريخ نتاع الفريق هذايا ونتاع الممارسات في الفريق هذايا، وبعد نمشيو معناتها التظاهرة كبرى، معناتها التظاهرة كبرى، وبعد معناتها نرجعوا بالاحباط ونرجعوا بنتائج سيئه واحد وكل. donc انا المنطلق نتاعي ثم بالطبع منطلق معناتها pragmatique، وقت نقرا قائمه، وقت نشوف les statistiques نتاع اللاعبين، نشوف شنية معناتها الكوتا نتاعهم والمستوى نتاعهم والمستوى الفرق نتاعهم. هذايا مش تجريح ولا معناتها في اللاعبين، هذا لانه المهنة نتاعي اني انا نكون ملاحظ، معناتها ما يكونش عندي des sentiments ولا مانيش حتى معناتها entraîneur ولا ancien joueur. وهذاك الوقت ثم un véritable débat، خاطر ثم l'entraîneur و l'ancien joueur وال président fédération وال supporters وكل واحد يلزم ياخذ. سامي، عندي سؤال لي. إيه، تبدا فما ظلم نسميوه، نقولوا فلان. خليني، عندي سؤال، تشجع المنتخب سامي كي يلعب؟ شوف، ما عندك حتى فكره، وإذا كان نقصوا على المنتخب لانه معناتها قد القسوة نتاعي قد الحب نتاعي. خاطر نحس كانه خلافك مع رئيس الجامعة يخليك حتى ما تحبش المنتخب. ما ثم، شوف شوف شوف، اسمعني اسمعني اسمعني، ما ثم، شوف شوف، اسمعني باش نكلمك حاجه. هو باش نقولوا نحن حاجات سهلة توا، معناتها اي نحكيو بعد الثوره. احنا on a eu un grand résultat، ce que je considère un grand résultat، الشان اللي هزيناها. بعد الشان كلها مسيره متعثره. واذا كان نحن نمشيو l'ambition تاعنا معناتها ولا le meilleur résultat qu'on puisse avoir، c'est المرتبة الرابعة في افريقيا، c'est que نحن quelque part ما ماناش فريق وطني في مستوى اول ولا حتى في وقتاش كنا في مستوى اول؟ باهي، نحن هزيناها مرة بركة coupe. اسمعني اسمعني، هزيناها مره، عملنا deux finales، عملنا une très belle coupe du monde en 78. ثم اسمعني، لا، ثم quand même تاريخ، عندنا des clubs اللي هزوا Champions League. donc هذا كان المنطلق نتاعي. حبيت نرجع توا الجزئيات اللي نحكيو عليهم. حكينا par exemple على بن شريفيه. شوف، انا خايف انه تصير نفس المشكلة اللي صارت في كاس العالم الاخيرة وحتى معناتها صارت في الكان. اليوم سؤال يلزمنا نتساءلوا على كل شيء حتى الجزئيات: هل بن شريفيه هو احسن حارس مرمى اليوم؟ هل هو الحارس المرمى الاول؟ هل معناتها هو معناتها بعيد على الجماعة الاخرين انه البارح في مباراة ضد فريق اقل من متوسط يلعب مباراة كامله؟ من المفروض أنه الشوط الثاني على الأقل يدخل دحمان. فاروق بن مصطفى نعرفوا شنو ال valeur نتاعو، quand il est compétitif، il est bon. انا خايف مثلا نتيحوا. في مشكله، نفس المشكله، لان هنا مش نمشيو معناتها قلت لك شهر اخر معناتها les éliminatoires بتاع الكان، وبعد باش ندخلوا مارس ال coupe du monde. فما تكلمنا عن هذا احنا الهجوم، الواه ما نتكلموش نحن. احنا نلعبوا وولينا نلعبوا خزري ونشوفوا كيفاش نحطوا مساكني ال position نتاعو، كيفاش نحطوا الاخر 9:30، كيفاش واحد، لان اليوم ما عندناش un avant-centre. وتحب ولا تكره، وقت تدخل dans un grand match ولا dans une grande compétition يلزمك تكون عندك معناتها حلول، معناتها على الاقل un seul avant-centre de métier. الخدمة اللي خدمها البارح الخزري، كل خزري كان ينجم هو يمركي أربعة بونتو. كان عندنا نحن un avant-centre nominal، bien sûr مش نحكي avant-centre nominal classique وكل، مش هذايا ال débat، mais un avant-centre de métier اللي يسهل الخدمة نتاع الخزري ويسهل ايضا الخدمة نتاع les demis ويخل نتاع les latéraux. اليوم ما يلزمناش نغلطوا، اذا انا تكلمت من الاول بكل على القائمه، ما لازمناش نغلطوا، يلزمنا من الاول بكل نعملوا معناتها le bon diagnostic. il faut qu'on fasse le bon diagnostic. ما يلزمناش نقعوا في الاخطاء نتاع قبل، لانهم صاروا الاخطاء ونعرفوا شنو اللي تكلفونا. ما نساوش حاجه، nous sommes au 10e ولا 11e sélectionneur national. راهو نحن راهو حاجة عمرها ما صارت. واذا كانت تقول معناتها الاول خايب والثاني ضعيف والثالث مبيوع les agents والاخر يرقد مخر في الليل، ايه والاخرين، معناتها ثم un véritable problème de gestion تاع les équipes nationales à partir des choix الاولانيين، الاختيارات الاولية بكل. اللي قلت لك الاختيارات يا خويا، tu es compétitif في الجمعية نتاعك، tu es brillant في الجمعية نتاعك، تلعب ونعيطوا لك ولا ما نعيطوا لكش. قلت لك ثم on peut avoir des cas. تو وقت يكلمني واحد على بوجبا ولا جريزمان، ولا جريزمان c'est جريزمان يلعب في برشلونه، بوجبا في مانشستر يونايتد، جيرو في ارسنال، donc في ارسنال وتشيلسي. donc يلزمنا نفضوا المشكل. انا بالنسبة لي مازال ثم اليوم مشكلة قائمه، ما زالت اليوم مشكلة قائمه، ما زالت مشكلة قائمة على المستوى هذا. بعد فيما يخص les performances نتاع الفريق الوطني، انا مش نستنى ماتش نيجيريا، وانا مش نستنى les éliminatoires de la CAN، وانا مش نستنى les choix، ما نقولوش définitifs، على الاقل عندك سبعة ثمانية جوارات معناتها يلزمنا نعرفوهم اللي هما مش يلعبوا كل. اليوم الأرضية اللي عندنا نتاع اللاعبية، تقول لي ثم potentiel، نقول لك ثم potentiel. حتى أنا عندي potentiel، أنا زاد عندي potentiel كروي، فهمت؟ ال potentiel حاجة، شنو مش تعطيني أنت sur le terrain et tout de suite. c'est pas un club نرتحك ونحط واحد آخر وعندك معناتها toute une saison. هذايا tu joues sur un match، sur deux matchs، sur trois matchs، tu joues خدمة و carrière و public وبلاد. سامي، قبل ما نمشي لطارق، سؤال وجاوبني قد قد في كلمه، ما تطولش بربي. كي تنحي انت الخزري، تنحي المساكني، تنحي السليتي. ما نحيش خزري. لا لا لا. اسمعني، اللي هم مش يلعبوا قلت في جمعياتهم، اعطيني اليوم شكون خير منهم عندنا في المنتخب في تونس. اه، باش نقول لك انا شنو. شوف، وقت تقول لي شكون خير منهم، احنا في السنوات الاخيرة هذوما كل احنا نعطيه الافضلية المطلقة للتوانسه اللي يلعبوا في الخارج، حتى واذا كانوا هذوك en difficulté، حتى كانوا مش performants، حتى واذا كانوا مش ما جاوبتنيش، اعطيني شكون خير منهم. ثم انا شوف ساعة ما تجيش تحط واحد في l'équipe nationale، تحطه في l'équipe nationale باش تلعبوا النهار الاولاني. ثم عديد وعديد من الجوارات. سميلي مثال. اللي ثم موجودين. سميلي مثال. موجودين، نقول لك جلاسي، نقول لك حتى au niveau des gardiens، يا معناتها ثم d'autres gardiens، ثم برشا ملاعبين. ما جاوبتنيش على الثلاثة هذم، شكون افضل من الثلاثة هذم اللي سميتهم لك انا؟ مش افضل ثلاثة هذم، انا ثلاثه، انا ملاعبي، ثم مبدا، انا ملاعبي il n'est pas compétitif، ما يلعبش في l'équipe نتاعو. ما جاوبنيش، ما تحبش تجاوبني. باهي، اذا كان يختلفوا معاه في برشا حاجات سامي، لكن نتفقوا اليوم كما قال ما عندناش مهاجم اليوم في المنتخب. اي، ما فماش مهاجم. لا، هو سامي direct داخل هكا وديع الجري و convocation. لا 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 لا، واحد. لا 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 لا، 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 ما تقولنيش شنو اللي قلته. ثم مشكلة في الكورة نتاعنا اسمها وديع الجري، هذه نعرفوها. خليه يكمل. اي، انا نحكي لك على l'équipe nationale وحكيت لك على les détails techniques. سامي، خليه يكمل. لا لا، ممكن يقولوا مثلا وديع جري يتدخل. يتدخل. في ويهبط في mi-temps. خليه يكمل بعد جاوب. لا، ولا ما يدخلها، ولا ما يدخل، يدخل في ملاعب باش يلعب. لا، ولا ما يدخلها في ملاعب باش يلعب. انا قريب برشا ونعرف. وقالوا bon هذه وريني. قول لي. قالوها حتى مدربين، قالوها حتى مدربين. قول لي، اعطيني. فوزي البنزرتي قال يعطي رايه. وظهر لي حتى هو ما قالش. معناتها ال présidents في العالم يحكيوا مع المدربين على الكره عادي. شنو يا اخي هو واحد لا يحكي اما لا اما لا كره voilà كي تقول لا ما هو كي تقول لي وديع الجاري نحكيوا على الكره، معناها دخل في l'équipe A، معناها عندهم لاعبيه عيط لهم هو. bien sûr ماذا بينا نعرفوهم. قول نعرفوهم، انا باش نعطيك انا المعلومة بالطبيعة. قول لي شكون انت هاك تراني، انت هاك تراني ما تعرفش الكره، ما تعرفش شنو اللي صاير في الكره نتاعنا، ما تعرفش في mi-temps d'un match officiel يهبط يتكلم مع الجوارات. لا سامحني عاد، ولا كان شنو المشكل باش تتكلم؟ معناتها رئيس جامعه يهبط بالطبيعة باش يعدي message نتاع الملاعب، مش كورة باش يعطي يا اخي، هو باش يشجعهم. كان انت كمدرب تقبل انه الرئيس نتاعك يدخل في ال mi-temps لل vestiaire نتاعك ويتكلم كورة مع الجوارات؟ كورة يتكلم كورة، لا ما نقبلش يتكلم كورة، لا خلى يحكي على الكورة هو. ما شنو يحكي على السينما؟ لا باش يموتيفيهم، لا ما نتصورش يحكي على الكورة. واحد النقطة نتاع المهاجم، نقطة الجزيري ينجم يكون حل في هداف في مصر والا سيف الجزيري. ياسين شماخي بعد ما سوى وضعيته مع النادي الافريقي، بالنسبة لي انا احسن لاعب في المنتخب هو بالخزري، واحسن مهاجم في تونس ينشط في البطولة التونسية، افضل مهاجم فنيا هو ياسين شماخي. كشريده ماذا بينا ما عادش نلقاوها يا des hauts des bas، ماذا بينا ال staff تاع l'équipe nationale يشوفوا شنو علاش الاسباب. l'Étoile كيف طارق انت تعرف il a passé قبل ال Coupe d'Afrique الاخرانية par des moments difficiles، il a perdu son frère. لا بعد نحكي بعد ça reste ça راهو c'est un travail psychologique. وهو l'Étoile الكل ماهيش en forme. voilà اش حبيت نقول لك، حتى يبدا ال club فيه مشاكل، يبدا عندنا des joueurs معناها des élites نتلهوا بهم حتى شوية l'encadrement hors الواحد يعني برا من المنتخب. سليتي كيف شفتوا البارح عنده بوا زايد، ماذا بينا كيف زاد. انا والله معناها ماذا بيا يرجع لفرنسا ولا يمشي يشوف بطوله اخرى. معناها سليتي معناها بدري كان ملاعبي معناها مهم في المنتخب وسجل برشا اهداف. البارح شفته كان ولا معناها من الحق ما كنتش فرحان به. يوسف مساكني شويبور 100% يعني عنده برشا، عنده مشاكل يعني surtout بدنية باش يكون يلعب. donc généralement l'équipe nationale هذه راهي باهيه، وراو ومنظر وعاد سليمي و staff اللي معاهم راهو عنده مسؤولية كبيرة برشا. الناس توا الناس جمهور المنتخب تامع، معناها عندنا ملاعبيه نجموا نعملوا مخير. اذا كان مش نعملوا كيما اللي صار الكل وكيما ال bilan اللي تعدى في السنين الاخرانيين الكل، donc راه مش يكون ال passage نتاعهم عادي واقل من عادي. يلزم révolution niveau l'équipe و niveau ال mentalité، لانه انا متاكد اللي الملاعبين موجودين، وان شاء الله بالطبيعة نكونوا محظوظين au niveau ال poule، وبعد نبداو ماشيين نمشيو احنا نقويو باش نكونوا minimum finalistes في ال CAN الجاي. خويا اسلام بربي باش نعرج على حاجة برك بسرعة سي المنجي، عندنا بي سي نيوز 4 ولا نعطيك كلمة بعد، شنو رايك؟ ال position لا juste 10 secondes، ال position de quatrième au classement في ال Coupe d'Afrique الاخرانية، ما تنساش اللي les deux finalistes نتاع ال Coupe d'Afrique الاخرانية مصر والكاميرون ont été éliminés، donc on peut dire ça va، il faut كما قال خويا طارق il faut faire mieux. C'est clair que كل مرة انت تلقى finaliste كاميرون Égypte se faire éliminer في ال Coupe d'Afrique الاخرانية وهزتها الفريق الجزائري، donc pour moi c'est une satisfaction. واضح. بي بي سي نيوز وبعد مواصلين في.